بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة. التصديق لما بين يديه له معنيان: أنه يشهد بصدق ما سبقه بأن يكون ما سبقه قد أخبر به، وقال: سينزل كتاب على عيسى مثلا، أنه يشهد بتصديقه بمعنى أنه يحكم بأن ما سبقه صدق. ونقول في وصف القرآن بأنه مصدق لما بين يديه، يعني أن التوراة قالت سينزل قرآن على محمد صلى الله عليه وسلم، والإنجيل قال سينزل قرآن على محمد صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يروغا بابدو تنكيست وانتي دبنو وي قرآني كتابنا سندرا لقومسو أكسما كتابنا سندرا توراة في إنجيل وي قرآن النبي محمد الرتي بوفموتي. ربنا كجل: وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور. نبي الله عيسى إنجيل نساف كننه، إنجيل كيسا قجل ماف إفنانا تجرى، ومصدقا لما بين يديه. أكسم أمالي وان إني لقومسا كانتهي وان إسادورا جلو توراة الرا، توراتي إسادورا بوت إنجيل توراتي كمالي أكسم اللي إسا لقومس. التصديق لما بين يديه له معنى، يعني وان إسادورا لقومس كن معنى لما قبا تكفى أنه يشهد بصدق ما سبقه. قرآن كن واني إسا درا تري دبت مقوه كتابا درات الرا لغاته لغا دبتشو إسا رغا أكمتي بأن يكون ما سبقه قد أخبر به. واني إسا درا تري كتابا إسا درا تري إسا أكا إني رفو دبتي جرجتشو رغا جتشا. وقال: سينزل كتاب على عيسى مثلا، أكنا جتشون كن أسندرة تريجرا. قرآن أمور في دبيسا لقو أمسي جتشا. طيب، إني لما فان أمو قرآن كن هرقا إسا لقو أمسون إسا مال جتشا هن حكمما واني إسا درة ترسوني قرآن وصفي قرآن كيستي لقا دبتي جتشو. warroonni kitaabban isaan dura taran kun qur'aana wasafuu keessatti dhugaa dubbatan. maal jedhanii? qur'aanni tawraat maal jette? qur'aanni nabiyyi muhammad irratti hin buufamaa jette, dhugaa dubbatte jecha. lammaffaa injiil akki jedhe qur'aanni nabiyyi muhammad irratti hin buufamaa. kana keessatti ammoo dhugaadha. wanni kun wanni nu murteessinu, hukmiin nu asii kenninu, wanti kun jechi kun dhugaadha jecha. walumaa galatti qur'aanni kenna waan kitaabban asiin dura dubbate dhuga oomseeti waan san mirkaneesse jecha. wanni agartee kitaabban asiin dura keessatti dubbatame rabbiin qur'aana nabiyyi muhammad irratti ni buusa jechuu. tawraat keessatti illee kanumatu dubbatame, injiil keessatti illee kanumatu dubbatame. qur'aan illee ammoo waanuma san mirkaneesse jecha. kanaaf dubbiin rabbii waliin dhabdu, dubbiin rabbii waliin faallessitu. wanti rabbiin kenna dubbate hundinuu haqa.
كتابنا سيندورة دبتمتي ربي نغرتي أنبياء الرتب بوسله حقا قرآن نبي محمد الرتب بوفمله حقا هندتو أمنون لقوامسون رب الرار قمت جنة صدقون نرت واجبا جزاكم الله خيرا أساكي يسمى الرقبافسا هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته